يتذكر أهل المدينة لوسي إف سيمز كواحدة من أكثر القيادات تأثيراً في التعليم الأفريقي الأمريكي في مدينة هاريسونبرغ. ولدت الآنسة سيمز في العبودية في سنة 1856 لعائلة غراي التي اشترت جدتها من ابن عم قريب لإبراهام لينكولن. كان الاعتقاد السائد ولفترة طويلة أن الآنسة سيمز ولدت هنا في هاريسونبرغ، أما في أراضي كولوستيولو أو في مزرعة هيلتوب، وكلتاهما من ملكية ألجرون غراي. ولكن تشير الأدلة الحديثة إلى أنها ربما ولدت في رونوك خلال فترة انتقال قصيرة لعائلة غراي إلى أراضي كانوا يملكونها في الجنوب. وبغض النظر عن أصلها، كانت الآنسة سيمز تعيش في هاريسونبرغ في زمن إعلان تحرير المستعبدين. بعد أن أتمت تعليمها في معهد هامبتون، عادت الآنسة سيمز لتدرس سكان هاريسونبرغ. تم إحياء ذكرى مناصرتها بمدرسة لوسي سيمز التي سميت على شرفها في سنة 1939. أنا أدرس وأعمل لقومي. لوسي إف سيمز. فرصة في هامبتون. في سنة 1874 التحقت لوسي إف سيمز بمعهد هامبتون في فيرجينيا، وهي مدرسة تأسست بهدف تعليم المستعبدين السابقين لتعليم وقيادة أناسهم. تخرجت الآنسة سيمز في سنة 1877 بعد عام واحد فقط من تخرج بوكر تي واشنطن، أشهر خريجي المدرسة. مثل واشنطن، كرست الآنسة سيمز حياتها المهنية لمجتمعها. عادت إلى مقاطعة روكنغهام لتدريس أكثر من 1800 طالب وطالبة عبر 3 أجيال، وكانت غالباً ما تظهر في منشورات هامبتون والتي أثنت عليها لطاقاتها وإنجازاتها. في سنة 1929 إحدى هذه الملفات نشرت ما يلي: عندما ترى الآنسة سيمز بنفسك وفي نفس الوقت تفكر في سجل سنوات خدمتها، سوف تتساءل وربما تصبح حسوداً بعض الشيء، وتقول لنفسك: كيف تفعل ذلك؟ كيف يبقى المرء شاباً للغاية؟ لقد حاولت أن أزرع هذه البذور في تلك التربة الجبلية بحيث يمكن أن تنتج في الوقت المناسب محاصيل وفيرة. عمر في التدريس. جلبت لوسي إف سيمز تلك الطاقة والتفاني إلى المدارس ال3، حيث أمضت 56 عاماً في التدريس. بدأت في أثينز، مدرسة الملونين، والتي عرفت لاحقاً باسم زندا، في سنة 1877. قادتها رغبتها في الحصول على أجر عادل إلى مدينة هاريسونبرغ، حيث كانت تدرس في قبو كنيسة هاريسونبرغ الكاثوليكية. ولكن هناك كان البواب كثيراً ما يتخلص من أوراق عمل طلابها استعداداً لمراسيم صلاة يوم الأحد. في نهاية المطاف، دفع العدد المتزايد من الطلاب إلى إنشاء مدرسة شارع أفينغر، حيث قامت الآنسة سيمز بالتدريس جانباً إلى جنب
مع أخيها غير الشقيق يولسيس جرانت ويلسون لمدة 52 سنة. في مدرسة إفنجر كانت الآنسة سيمز تتولى دورا خاصا، والذي غالبا ما وصف بدور الأم مع طلابها، فكانت تعاملهم بلطف وتوقعات عالية واحترام. لوسي أف سيمز مع 3 أجيال من الطلاب 1928. قائدة مجتمع وناشطة. كمعلمة استجابت الآنسة سيمز لاحتياجات مجتمعها باهتمام ورعاية، ونظراً لأن معظم آباء طلابها كانوا من العاملين، فقد ساعدت الآنسة سيمز طلابها في الاستعداد للمدرسة من خلال تمشيط شعرهم وتهيئتهم، وغالباً ما كان طلابها يقابلون هذه المشاعر بإحضارهم الزهور المقطوفة حديثاً لتزيين مكتبها. قامت الآنسة سيمز بدور قيادي في مجتمع هاريسونبرغ على العموم، وفي سنة 1914 تم تعيينها رئيسة لجمعية المعلمين الملونين التي كانت قد تأسست حديثاً. كانت أيضاً عضوة في الجوقة ومعلمة مدرسة الأحد في كنيسة جون ويسلي الميثودية، وعضوة لجنة القسم الملون لحملة عمل الحرب المتحدة خلال الحرب العالمية الأولى. تقول لوسي أف سيمز: عندما أحسب الوقت الذي أمضيته في التدريس بالسنوات يبدو وقتاً طويلاً، لكن عندما أحسبه بالدولارات والسنتات يبدو لفترة قصيرة. تقول لوسي أف سيمز: نحن لا ننسى بعضنا البعض حتى بعد انتهاء أيام الدراسة. ذكرى الآنسة سيمز. عندما توفيت لوسي أف سيمز في منزلها في سنة 1934 كانت جنازتها الأكثر حضوراً في تاريخ جنازات الأفارقة الأمريكيين في هاريسونبرغ، إذ جاء طلابها السابقون وزملاؤها وجيرانها ليقدموا احترامهم للمرأة التي أعطت للتعليم الأفريقي الأمريكي في هاريسونبرغ أكثر من أي شخص آخر في عصرها. وحسب ما ذكرت إحدى الصحف حول جنازتها، فإن أطفال مدرسة شارع إفنجر اصطفوا في الطريق من البوابة إلى القبر. تمت إضافة مقبرة نيوتن حيث دفنت إلى السجل الوطني للأماكن التاريخية في سنة 2015، وتم تجديد منزلها على نطاق واسع، وهو ما زال قائماً في 231 شرق شارع جونسون. عندما تم استبدال مدرسة شارع إفنجر أخيراً في عام 1938 اختار مجلس المدرسة تسمية المدرسة الجديدة على شرفها. فيما يلي نص أغنية مدرسة لوسي أف سيمز المهداة إلى اسم الآنسة لوسي فرانسيس سيمز. العزيزة لوسي سيمز، العزيزة لوسي سيمز، أنت أعز آمالنا وأحلامنا. نتمنى أن يسلط نورك الغالي كل إشعاعاته علينا جميعاً. العزيزة لوسي سيمز، سوف نقف بحزم لكل ما هو صواب. يجب أن نكون جديرين في نظرك. العزيزة لوسي سيمز، العزيزة لوسي سيمز، على الرغم مما قد تجلبه السنين سنرفع إليك ترانيمنا الرفيعة ونحن نغني تمجيدك الأبدي. سنكون راضين أمام عرشك لرفع تمجيدنا المخلص لك.